عليكم، معكم جلالي ديزير. اليوم عنا فيديو جديد. اليوم انا رايح البحر، عندي نتريني في رياضة لايكيدو. ما تنسوناش اللايك وسبسكرايب وكومنت وتفكر تحية. انستا تاعي هو اللي ما تنسوناش درنا فيه ابوني وفيه تفاعل. مش هذا الزوم مقلعين دروك، نروح نركب ونجيكم. الزوم القى نيش عني لابسين. دوك تشوفوا التمارين تاوعي.